تعالوا هنا السؤال ده مع بعضينا. Which of the following would be appropriate immediate step for a patient admitted to hospital with sepsis؟ طبعا أهم حاجة في السبسس إن إحنا نعرف نوع الأورجانيزم وسنسيتيف لأني أنتيبيوتيك. فالبلاد كلتشرز الحقيقة دي أول حاجة تيجي في البال. أي شيء آخر يعتبر إيه نمبر 2 بعدها. طالما سبسس لازم أعرف إيه الأورجانيزم يستجيب لإيه. ده أهم ستيب ناخدها اللي هي إيه؟ نعمل ايه بلاد كلتشر ونديتكت الانتيبيوتيك سنسيتيفيتي، والموضوع ده اهم حاجه في حالات السبسس عشان ابدا العلاج وبعد كده اقدر اديل مع ايه امور اخرى. ولكن الاول هاف تو ديل مع السبسس الاول وبعمل له بلاد كلتشر وادي الانتيبيوتكس وكده ونشوف بعد كده اذر ايه انفستيجيشنز ممكنه. Successful management of allergic disorders can be started by allergic disorders. أهم حاجة فيها الحقيقة إن إحنا نبدأ بكلمة avoidance of allergens or irritants which can be identified. يعني أنا عندي حساسية من الشوكولاتة مفيش داعي آكل شوكولاتة. عندي حساسية من الفول السوداني مفيش داعي آكل. يعني أول حاجة avoid يعني، وبعد كده إيه؟ أي شيء آخر يجي بعد كده، لأن هي دي أساس المشكلة إن أنا بتعرض لحاجة عندي ألرجي منها. فاول ستيب الحقيقه تكون الافويدنس اوف allergens اللي انا عارفها والirritants which can be identified. later on اقدر اعمل ايه امور اخرى دي sensitization immunotherapy الى اخره. ولكن في المرحله الاولى avoidance of allergen is the most important thing. فدي من الحاجات الالرجين. في ناس عندها حساسيه للسمك، فدي allergens ايه مشهوره. حساسيه للسمك، للفراوله مشهوره، البيض، المكسرات، لبن. avoidance of the allergens or irritants should be the priority في المانجمنت. the most important step ان احنا نافويد الحاجه اللي بتعمل ايه الحساسيه. شيء بديهي يعني. نوع بيرفيوم معين، كولونيا معين، نوع صابون معين، كذا avoid كل ده، او شامبو. A case of phallotetralogy fell down in the hospital with cyanotic spell. يعني حالة phallotetralogy شديدة وساينوزيس. What is the first thing that the patient should do؟ البيشنت الحقيقة اللي يقدر يعمله انه يعمل سكواتنج في لحظتها عشان يقبل داينامكس بتاعة الفالوتترالجي. السكواتنج ده بيزود الفينس ريتيرن من الابدومينال فيسرا اللي فيه مور اكسجين، بيزود البريشر هنا. زي انه بيكينك الايه الفيمورال ارتري مع السكواتنج فيعلى البريشر قدام الاورطه. ما هو كونكتد من الفيمورال ارتري للاورطه، يعلى البريشر يقوم يتجه مور بلاد ناحيه البالمونري ارتري يبقى مور اوكسجينيتد. فاول حاجه تتعمل السكواتنج ايه بوزيشن، وبعد كده بندي ايه العلاجات الاخرى سواء المورفين او البيتا بلوكر اكسجين. ولكن ايه الحاجه اللي العيان يقدر يعملها ذا بيشنت؟ بيتكلم على البيشنت هنا. should do squatting ايه بوزيشن، يقعد في الوضع ده على طول ويعرف ان ده هيساعده جدا. هنا السؤال بيقول 70 years old man under palliative treatment for bronchogenic carcinoma. يعني عنده lung cancer و palliative treatment في المرحلة دي. is prescribed a diuretic for ankle edema. Over the next 10 days he became more confused. معلش اللغة في كلمات كتير مكتوبة بطريقة خطأ في هذه الأسئلة، بس أنا بعديها يعني عشان نوصل للمسج إيه يعني. He became more confused over the next 10 days. Then he develops a tonic-clonic seizure. يعني بدأ يحصل له confusion وبعد كده دخل إيه في some form of convulsions. What is the diagnosis؟ هنا هوت الحقيقة عيانين اللان كانسر اللي بياخدوا دايوريتكس. طبعا الدايوريتكس بتعرض العيان لهايبوناتريميا، وهايبوناتريميا تعمل الكونفيوجن وتعمل تونيك كلونيك سيجر ممكن بعد شويه لو زادت. لكن في حاجه اخرى في اللان كانسر الا وهي ان اللان كانسر بعضهم بيبقى عندهم سندروم اوف inappropriate ADH production، يسحب ووتر ويعمل هايبوناتريميا جامده. فهم عندهم تو elements of factors يعملوا لي هايبوناتريميا اللي تفسر لي حدوث الكونفيوجن وبعدها ايه موضوع الكونفولجنز. فحالات اللان كانسر زي الحاله دهيت الهايبوناتريميا is uncommon but serious complication of diuretic therapy فيهم, particularly in these patients may have associated syndrome of inappropriate ADHA production. عندي السؤال ده سؤال pediatrics بيقول 3-day-old term infant who has not passed meconium since birth
On examination his abdomen is distended but the remainder of the examination is normal. يعني كان من سن يعني شوفوا 3 day يعني من لسه مولود حديث الولادة تماما، ها، مع not past meconium، ها، وفي نفس الوقت الابدومين ديستندد. دي مخ يروح على ايه الحاجه الجينيتيك اللي هي منذ يعني اليوم الاول دي، اللي هي غالبا ايه هيرش سبرانج ديزيز اجنجليونيك ميجا كولون. ها، بتلاقي اللوبس دايليتد وحته سيجمنت في الاوربس سيجمويد كده بتبقى ايه ما فيهاش جانجليا فمش عارفه تتحرك، يحصل ايه انتفاخ وكونستيبيشن شديد جدا من حديث منذ الولاده، هو دي الكلمه بتاعتها. ها، هنا بيقول الاكس راي abdomen shows distended loops throughout bowel. What is the most likely diagnosis؟ الحقيقه طالما منذ لحظه الولاده الاولى، منذ الفتره الاولى دهيت، ده طبعا جدينا الاتريزيا العكس، اللوبس مش هتبقى ديستندد، ده مفيش اير بيعدي. الكونجينيتال هايبوثايروديزم بتاع الكونستيبيشن بس اوفر تايم وبعد شويه، مش من اول يوم بالمنظر ده. وفي نفس الوقت لما بيقول مع he did not pass الميكونيوم، ده معناها ان في حاجه رونج في الانتستينال موتيليتي نفسها. سيستيك فايبروزيس هيجي بعد كده ببرونكايكتاسيس، بيجي ماتش ليتر، الاعراض مش في اول يوم بالمنظر ده. وكونستيبيشن وديستندد لوبس اوف باول، دي تيبيكال هيرش سبرانج ديزيز اللي هو ايه اجنجليونيك ايه ميجا كولون، سيجمنت في الكولون كده اهوت، يعني جزء منها ما فيهاش جانجليا، فتبدا تبقى دايليتد تنتفخ وما تعديش اي فلويد، يحصل انتفاخ في كل الابدومين. فشوفوا هنا اهوت لما تبقى سيفير بتبقى عامله ازاي، اجنجليونيك سيجمنت اهي، وشوفوا الكولون ايه بقى بالمنظر ازاي كله دايليتد. وده اللي حصل في الحاله دي، كان لقينا دايليتد كولون جدا والجازز ماليه ودايليتد لوب اوف باول، لان في منطقه هنا اهوت سيجمنت اهي ما فيهاش جانجليا، ودي بتبان منذ الولاده على طول. فدي انومالي في الانرفيشن اوف ذا سيجمنت في الكولون. والسيمتومز تبقى اوبستيبيشن يعني لا، وديستنشن جامد قوي، constipation منذ الولاده وديستنشن. diagnosis by barium enema and rectal biopsy، بنشوف الجانجليا اللي هي absent في الباثولوجي، ده diagnostic على طول. التريتمنت الحقيقه لازم ايه سيرجري، هاد باي باس حته الايه المنطقه اللي ما فيهاش ايه الجانجليا دهيت.